Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves de la troisième année parcours international. Au cours de cette séance, Inch'Allah, on va faire la correction des exercices qui concernent la restitution des connaissances. وبالنسبة لهاد les exercices متعلقة بليمينيتي naturelle non spécifique ou bien l'immunité innée naturelle non spécifique. Donc نمشيو la première exercice قال لك cocher la bonne réponse. Donc عندك هنايا دي ريبونس هنايا طبعا عندك هنا فري ولا فون. دونك قدام كل طبعا ريبونس غادي تقول واش فري ولا دي فراز. هاد لي فراز هنا تقول واش فري ولا فون يعني لا بون ريبونس. نبداو بلا بروميير ريبونس. دونك لي ماكروفاج سون لي سول سيليل دي سيستيم إيمونيتير. هاد لا فراز واش فري ولا فون. دونك غادي دير الجواب اللي صحيح صحيح واللي فري فري واللي فو فو صافي. دونك لي ماكروفاج سون لي سول سيليل دي سيستيم إيمونيتير. لا ماشي لي ماكروفاج سون لي سول سيليل دي سيستيم إيمونيتير. كاين بزاف، كاين لي لانفوسيت بي، لي لانفوسيت تي، لي سيليل دوندريتيك، لي ماكروفاج، لي غرانيولوسيت وبيان لي سيليل بولينيكليير، ناتوريل كولير او الخلايا القاتله، لي ماستوسيت اي انسي دو سويت. كاين بزاف ديفيرون تيب ديال لي غلوبيل بلون. كنت درت لكم واحد لا سيونس في الكور اي غير على لي غلوبيل لي ديفيرون تيب ديال لي غلوبيل بلون. دونك هاد لا بروميير فراز بيان لا بروميير ريبونس هذا فو، ماشي لا بون ريبونس صافي، ماشي الجواب الصحيح او الافضل. بي دونك غادي نديرو حداها اي فري ولا فو. دونك هادي فو. نمشيو لا دوزيام فراز. بي قالك لي لوكوسيت، وانا قلت لكم لي لوكوسيت هما لي غلوبيل بلون. لوكو كتعني بلون، سيت دي سيليل خلايا. دونك لي لوكوسيت ce sont les globules blancs. Ce sont des cellules qui se forment dans l'amyloïde osseuse et circulent seulement dans le sang. قالك هنايا لي لوكوسيت sont des cellules qui se forment dans l'amyloïde osseuse. حتى لهنا صحيحة، وبصح لي لوكوسيت كيتصنعوا ou bien لا فابريكاسيون ديالهم كتوقع او نيفو دو لاميليوسيس. ميم طون التلاميذ الاعزاء حنا نديرو لا ريفيزيون ديال لا لوسون. ولكن قالك يسيركيل سولمون، يسيركيل سولمون دون لو سون. لا هادي خطا، هاد الجزء هذا خطا. لهذا اللي غادي يخلي هاد لا ريبونس كله يخليه فو. كنقولو فو علاش؟ لانه ميم طون ندير لكم هنايا لا كوريكسيون. واخا طلب منك غير ما فري ولا فو، بحال في لي زيكزامان طلب منك غير فري ولا فو، دير فري. الا قالك جيستيفيي فوتر ريبونس ولا باغ اكزومبل قال لك كوريجي لا فراس، تما عاد تبدا تكوريجي لا فراس. بصح الا قال لك طلب منك غير فري ولا فو صافي قول له غير فري ولا فو. بحال انا هنا راني نراجع معاكم في نفس الوقت الدرس. لي لوكوسيت سو سون دي سيلي كي سو فورم دون لا ميليسيس اي سيركيل سولمون دون لو سون. لا هادي فو، هي سيركيل دون لو سون دون لا لامف، فهمتو؟ اي دون لي زورغان كي كونستيتي لو سيستيم ايمونيتير. نمشيو لا تروازيام ريبونس. قال لك لانفلاماسيون، هذا ماشي لا بون ريبونس. L'inflammation est une réaction localisée. L'inflammation est une réaction localisée محلي rapide. شتنا هادي rapide واه. L'inflammation داك لا ريبونس إيمونيتير شتناه اللي في كيسميو لا ريبونس إيمونيتير naturelle non spécifique. شتنا لانفلاماسيون كي سو باسيغ لانفلاماسيون est une réaction localisée. كتكون طبعا تفاعل او رد فعل يعني محلي، غير في واحد البلاصه، ما كيصيبش كاع الجسم، غير بلاصه فين كيكون الجرح، بليسير ولا لي بليدن. فري هاد لا فراس. دي لا فراس دي ولا لا ريبونس دي قالك لانفلاماسيون سيكسيد على فاغوسيتوز. قالك لانفلاماسيون سيكسيد على فاغوسيتوز. واه هاد لا فراز سي فري. حنا شفنا باللي في لانفلاماسيون طبعا كتكون الفينومين دو لا فاغوسيتوز. هذيك الفينومين ديال الفاغوسيتوز qui va phagocyter les micro-organismes pathogènes, ou bien les éléments pathogènes, ou bien les antigènes, par des macrophages, par des cellules dendritiques et par les cellules granulocytes ou bien polynucléaires qui assurent le phénomène de phagocytose. هادشي اللي شفناه في l'inflammation باش تديباراسي ولا pour détruire هادوك les micro-organismes pathogènes. نمشيو لا دوزيام اكزرسيس. قالك attribuer à chaque mot la définition qui lui correspond. طبعا عندك هنايا عندك جوج ديال لي تيرم سيونتيفيك. عندك كونتاميناسيون، عندك انفيكسيون ا اي بي، وعندك هنا طبعا لي ديفينيسيون ديالهم. بحال هنايا كونتاميناسيون ماشي هي لا ملتيبليكاسيون دي ميكرو اورغانيزم دون لورغانيزم، ولكن لا كونتاميناسيون هي لونطري
دي ميكرو اورغانيزم دون لورغانيزم. طبعا ملي كيدخلوا هادوك لونطري ديال لي ميكرو اورغانيزم وبين هادوك الكائنات الدقيقه داخل الجسم، هذيك هي لا كونتاميناسيون. لانفيكسيون سي لا ملتيبليكاسيون، هي التكاثر ديال لي ميكرو اورغانيزم دون لورغانيزم. ملي كيتكاثروا دوك لي ميكرو اورغانيزم في الجسم ديال الانسان، اذا كنسميوها لانفيكسيون ميكروبيان ولا العدوى الجرثوميه. نمشيو دركي ليكزيرسيس 3. نمشيو ليكزيرسيس التلاميذ 3. ها هو عندنا، ها هو 3. قال لك شوازي لا بون ريبونس. قال لك شوازي لا بون ريبونس. قال لك parmi ces propositions indique celle qui remplace dans l'ordre chronologique ces schémas représentant les différentes étapes de la phagocytose. طبعا هنا عطاك 4 ديال المراحل. احنا شفنا لا فاغوسيتوز عندها 4 ايتاب. عندك هادو هما هادو 2 ايتاب، ولكن هادو لي زوتر ايتاب 1 2 3 4. وعطاك طبعا هنا مجموعه ديال الترتيبات، يعني شكون الاولى شكون الجوجه شكون الثالثه والرابعه. هذا النيميرو باغ اكزومبل، هذا النيميرو 1 وهذه 2 وهذه 3 و 4. وانت غادي تختار من هاد الترتيبات هذه شكون الترتيب الصحيح، واش ا ولا سي ولا بي ولا دي. صافي. حنا غادي نشوفوا، حنا شفنا في الكور باللي لا فاغوسيتوز عندها الى 4 ايتاب. لا بروميير ايتاب شنو هي؟ غادي نشوفوا لا بروميير ايتاب. لا بروميير ايتاب هي هذه التلاميذ الاعزاء، هي هذه غادي نشرحها لكم. هي الطروه الاولى، هي الطروه. صافي نديروها، هي الطروه هي الاولى. هنا كتكون لا بروميير ايتاب سي لا فينومين ديال الديابيديز. كتلاحظوا هاد الديابيديز هي لا ميغراسيون بيان لانفلتراسيون ديال الجلوبيل بلون من الفيسو سونغان بيان الكابيلير سونغان، سيلات ديال دوك الكريات البيضاء من الشعيره الدميه. باسكو هاد لا ميغراسيون دي جلوبيل بلون il se fait surtout les polynucléaires par exemple et se fait vers la zone de l'infection où il y a les bactéries ou bien les virus ou bien les antigènes en général. هما كيمشيو هنا. كتلاحظوا هاد الجلوبيل بلون بولينيكليير il se rapproche vers la bactérie pour attaquer la bactérie. يتقرب لها. la première étape كتسمى la première étape كتسمى l'addition ou bien la fixation. كتثبت هاد الميكرو، كتقرب له وكتلصق معاه. ديال la première étape. ça y est. la deuxième étape هي هذه. la deuxième étape هي الان. يعني نديرو مور 3 شكون هي الان. هي الان. la deuxième étape هي هذه هي لا دوزيام ايتاب. ندير لكم هنا كتسمى لا دوزيام ايتاب لانجيستيون. هاد الجلوبيل بلون بولينيكليير، لا كتشوفوا بولينيكليير بيان غرانيوس، كتلاحظوا بولي مصاصات النواه ديالهم في الصا. هذا لا مومبران سيتوبلازميك، هادي لو نوايو، وهادو كنسمو لي بسودوبود او بيان لي برولونجمون سيتوبلازميك. واش كدير هاد لا دوزيام ايتاب؟ اذا كدير هاد لي برولونجمون سيتوبلازميك اونتور لا بكتيري. كدير لانجيستيون، يعني كتحتوي هاد البكتيريا، كتدخلها عندها. لانجيستيون كتسمى باللغه الفرنسيه لانجيستيون، يعني كتحيط بها بهاد لي برولونجمون سيتوبلازميك. كتشوفهم هيا حاطط بها، كتلاحظوا لي برولونجمون سيتوبلازميك اونتور لا بكتيري. هذه هي لا دوزيام ايتاب كتسمى لانجيستيون. كنمشيو لا تروازيام ايتاب. اذا لا تروازيام ايتاب التلاميذ الاعزاء شكون هي؟ هي هي هذه تروازيام ايتاب، هي الدو هنا، ولكن هي التروازيام ايتاب. دابا راني نديرها. سايي. اذا التلاميذ كتلاحظوا، سمحوا لي واحد الدقيقه نصوب هذا الاخر. اذا كتلاحظوا هذا كتسمى لا تروازيام ايتاب سي لا ديجيستيون، لان على الانتيريور في الجلوبيل بلون هذه لي غرانوليسيت كاين واحد البتيت فيزيكيل، وهاد لي فيزيكيل كونتين طبعا دي زونزيم. هاد لي زونزيم فون اتاكي هاد لا بكتيري. كيس كيل زون في دونك ils vont attaquer هاد لا بكتيري، يديروا لها لا ديستريكسيون ديال هاد لا بكتيري. غادي يحطموها ويدقدقوها. كتلاحظوها هاهي هاد دي فيزيكيل كي سو تروف ان انتيريور دي جلوبيل بلون غرانيلو سيت و بيان بولينيكليير. كتلاحظوا هما حاطوا بلا بكتيري، دونك غادي يقربوا منها، وطبعا هادوك دي زونزيم غادي يديغراديو هاد لا بكتيري. اذا هادي هي لا تروازيام ايتاب. سايي. اذا كتلاحظوا لا كاتريام ايتاب هي هادي. كتلاحظوا اون ميم طو هادي هي لا كاتريام ايتاب. كتلاحظوا هنا وقعت لا ديجيستيون، لا فان ديال لا ديغراداسيون ديال ديك لا بكتيري بار لي زونزيم كي سو تروف دون لي ليزوزوم باردون ا لانتيريور دي جلوبيل بلون. اذا هنايا قلنا واش غادي تكون عندنا، رحنا عاد دركي قلناها. قلنا لا بروميير ايتاب واش قلنا؟ ها هي غادي تكون عندنا هي هذه الطروه
هي هذه دو، موراها قلنا دو، هي موراها الكات. إذا الكات تبقى هي الكات، فهمتوا؟ والدو راحنا قلنا ها هي. إذا هذا هو لا بروبوزيسيون اللي صحيح. عندك التروا، الأن، دو، الكات. صايي. التروا هي هذه اللي قلنا الأولى، ياك؟ وموراها الأن هي هذه، وموراها دو هي هذه دو، وطبعا الكاتريام هي الكاتريام. صافي. إذا هذا هو، طبعا هذا هو الغيبونس لي إكزاكت، هذا هو الجواب الصحيح. رقم 3 هي الأولى، وموراها رقم 1، وموراها 2 إي 4. صافي التلاميذ الأعزاء. دونك نمشيو لا كاتريام إكزيرسيس. لا كاتريام إكزيرسيس قالك شوازي لا بون غيبونس بارمي لي بروبوزيسيون سويفونت. هنا المهم قالك اختار الجواب الجيد من بين هاد الاقتراحات اللي عندك هنايا. قالك لا فاغوسيتوز. حنا قلنا لا فاغوسيتوز هي البلعامه اللي شفناها درك هاد لي زيتاب ديالها. هذيك لا فاغوسيتوز بها ديك لي غلوبيل بلون كي اتاكيو داك لونتيجين باغ اكزومبل باكتيري وكيدخلوه كيديغراديوه. ومي كيديغراديو بار دوك لي زونزيم كي سو تخون دون لي فيزيكول انتيريور دي غلوبيل بلون. من بعدها كيوقع لا ديرنيير ايتاب سي لو روجي ديال هذوك لي ديبري ديال هذيك لا باكتيري. اذا هذه هي لا فاغوسيت لهدف لا ريبونس immunitaire ou bien la réponse inflammatoire, il se base sur les phagocytes qui assurent la phagocytose, comme les macrophages, les cellules dendritiques et les cellules polynucléaires. نشوفوا الجواب الصحيح. La phagocytose est un moyen de défense très long après la contamination. لا بالعكس، la phagocytose هي moyen de défense très rapide immédiate. نمشيو لبي. دونك هذا ماشي لا بون ريبونس. بي قالك بيرمي لو بلي سوفون ديليميني لي ميكرو اورغانيزمو. صحيحه. لي فاغوسيتوس طبعا كدير لو بلي سوفون وكدير يعني المجهود ديالها باش تإليميني وباش تاتاكي هذوك لي ميكرو اورغانيزم، باش تإليمينيهم وباش ديغراديهم باش تقضي عليهم. دونك هذا الجواب صحيح. سي كونسيست ا ديجيري لي فاغوسيت. لا بالعكس، هي كونسيست ا ديجيري تهضم هذوك لي زونتيجين. اي انيفيكاس كونتر لي باكتيري. لا هي بالعكس، هي نو سبيسيفيك، هي تاتاكي كاع لي ميكرو اورغانيزم بنفس الطريقه، سوا دي باكتيري سوا دي فيروس سوا لا بوسيير دي غران دو بولان، كتاتاكيهم بنفس الطريقه. لهذا كنقول لها ايمينيتي ناتوريل، اني كتزاد معنا نو سبيسيفيك يعني غير نوعيه. صافي. هذا دونك لا بون ريبونس هو هذا. سيد التلاميذ الاعزاء، جيسبيغ كو فوز افي بيان كومبري. دونك لا بروشين فوا ان شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون ديال دي زيكزيرسيس qui concernent le raisonnement scientifique et la communication graphique et écrite. في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.